بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده الحقيقه هنتكلم على موضوع مهم وهو الطحال. يعني نعرف ايه الطحال ده، ايه اهميته، وهنعرف ايه اسباب تضخم الطحال، وهنعرف امتى نشيل الطحال ودي مهمه جدا جدا جدا، وهنعرف لو في مضاعفات بتحصل بعد شيل الطحال ولا لا، وهنعرف اذا كان في بديل للجراحه في شيل الطحال ولا لا. كل الكلام ده هتعرفه ولكن بعد الفاصل. اول حاجه الحقيقه احب اقول لكم انا فكره الفيديو دي جات لي منين. الحقيقه جالي مريض احدى الدول العربيه بدون ذكر اسمها يعني. المريض ده جه بيقول لي زوجته عندها الم في الجنب الشمال، وقالوا لها في البلد اللي هي فيها ان انت محتاجه تشيلي الطحال، والراجل جاي وجايب الفلوس وخلاص وجاي عشان يشيل الطحال. لما بصيت عليها لقيت ان الطحال كبير عن حجمه الطبيعي 2 سم، ومش هو اللي مسبب الوجع، وان الوجع ده غالبا هو جاي من القولون. طبعا الراجل ما عجبوش كلامي وما اقتنعش وسابني ومشي. غالبا هي شالت الطحال كده بلا داعي. فالحقيقه فكرت ان انا اعمل الفيديو ده. وجالي برضه سؤال تاني برضه على الصفحه، حد بيسالني بيقول لي هل في بديل لشيل الطحال؟ انا امي تعبانه وصحتها ما تستحملش العمليه، هل في بديل لشيل الطحال؟ الحقيقه السؤالين دول مع بعض جابوا فكره الفيديو ده. طيب تعالى نقول بقى هو الطحال ده ايه لازمته وربنا خلقه ليه؟ الطحال ده يا جماعه من اكبر الغدد الليمفاويه اللي موجوده في جسم الانسان. وزنه لو جبنا الغدد الليمفاويه كده ووزناها كلها، الطحال يطلع ربع وزن الغدد الليمفاويه الموجوده في الجسم كله. ايه وظيفته؟ الطحال ده يا جماعه فلتر بيولوجي، فلتر رباني طبيعي. احنا طبيعي لما بناخد الاكل خد بالك من الميكروبات الموجوده بقى في الامعاء والانتيجينز اللي الحاجات الاجسام الغريبه الموجوده في الاكل، كل ده بتمتص وبتروح على الايه، على الكبد. الكبد برضو ليه وظيفه مناعيه، بيقدر يتخلص من حاجات كتير من الكلام ده، وتروح بعد كده على الطحال. الطحال ده بقى اول غده الليمفاويه بتواجه الكلام ده، فبتقوم بتنقيه الدم من الميكروبات ومن البكتيريا ومن الاجسام الغريبه. مهم قوي. وفيها برضو الخلايا المناعيه اللي بتقدر تطلع الاجسام المضاده ضد الميكروبات. عشان كده اللي بيشيل الطحال ده مناعته بتقل زي ما هتشوفوا بعد كده. ايه تاني؟ هي الطحال ده بيقدر يتخلص من الخلايا القديمه. خلايا الدم ديت بتتجدد زي ما انتم عارفين كل فتره، فالخلايا القديمه اللي بتشيخ الطحال بيقدر يتخلص منها. مش كده وبس، الطحال ده لما حجمه بيكبر ويستوعب كميه كبيره من الدم، لا قدر الله لو حصل البني ادم نزيف ولا حاجه ممكن ينقبض ويعوض البني ادم اكنه بيعمل له نقل دم داخلي، ويعوض البني ادم جزء من الدم اللي فقده. طيب ايه اسباب تضخم الطحال ده؟ الطحال ده بيتضخم ليه؟ الطحال ده هو جاني ولا مجني عليه؟ انا دايما الحقيقه بتعاطف مع الطحال ده، بحس ان هو بيتاخد كده في الخناقه كده ملوش ذنب. هي اسباب تضخم الطحال كتيره. نمرة واحد البلهارسيا، دي مشهورة قوي عندنا في الدول العربية وفي مصر والسودان واليمن. نمرة اتنين تليف الكبد وأمراض الكبد بصفة عامة. يعني ممكن تلاقي واحد عنده مثلا دهون على الكبد تفحصه وتلاقي حجم الطحال كبير. فأي أمراض مزمنة في الكبد قد يتضخم معها الطحال. إيه تاني؟ أمراض الدم، وأشهر حاجة مثلا كلكم عارفينها أنيميا البحر المتوسط، اللي بيبقى فيها تكسير مستمر في خلايا الدم الحمراء، كرات الدم الحمراء. ايه تاني؟ برضو امراض اورام الدم زي ما بتسمعوا عن الليمفوما، عن اللوكيميا، الكلام ده. بعض الاوبئه زي التيفود، زي البروسيلا، زي الملاريا. الملاريا المشهور قوي، البلاد اللي فيها ملاريا مشهور قوي ان كلهم عندهم الطحال بيبقى متضخم. برضو لو في خراج في الطحال او ورم طحال ممكن برضو يكبر حجم الطحال. كويس قوي. خش لنا بقى المهم بقى، امتى نشيل الطحال؟ ايه دواعي شيل الطحال؟ اول حاجه، اول داعي تشيل الطحال ان لا قدر الله، لا قدر الله بعيد عن السامعين، حصل حادثه، والحادثه ديت حصل فيها قطع في الطحال ونزيف. طبعا دي من الحاجات الامرجنسي، طوارئ، لازم الدكتور الجراح بيخش ويشيل الطحال على طول. تاني حاجه لو في خراج في الطحال. تالت حاجه امراض الدم. بعض امراض الدم بيبقى من ضمن العلاج بتاعها ان احنا نشيل الطحال. زي ايه؟ زي مثلا اللي احنا بنقول عليه التكسير المناعي في كرات الدم الحمراء. ده من الحاجات اللي لما تشيل الطحال بتتحسن جدا. او لو في تكسير مناعي في الصفائح الدمويه، برضو لو شالوا الطحال
بيتحسن، بس بعد فشل بقى، لو فشل الكورتيزون الادويه مثبطه المناعه لمده سنه، ممكن بعد كده المريض ده يشيل الطحال يتحسن جدا. ثالث حاجه مريض السيلاسيميا او مريض اللي هو الانيميا البحر المتوسط، لو بياخد دم بشكل زياده عن المعتاد، يعني بقى محتاج دم كل اسبوع او كل اسبوعين، لا في هذه الحاله لو شالوا الطحال ده ممكن يقلل شويه من معدل نقل الدم اللي بيحتاجه المريض ده. يبقى هي ديت اللي انا اتكلمت عليه ده، هي دي دواعي شيل الطحال. ايه تاني؟ ودي اهم حاجه بقى، ودي اللي تهمني جدا عشان كده سايبها للاخر، اللي احنا بنقول عليه الهايبر اسبرينيزم. ايه الهايبر اسبرينيزم ده؟ ده بيحصل في اي حاله فيها تضخم في الطحال، ان الطحال ده فجاه يتجنن ويقرر ان هو ياكل في خلايا الدم، فنلاقي العيان ده يحصل له ايه؟ نلاقي ان يحصل نقص شديد في الصفائح الدمويه، نلاقي نقص شديد في كرات الدم البيضاء، نقص شديد في كرات الدم الحمراء. طيب هل كل واحد بيبقى عنده الهايبر اسبرينيزم ده او الطحال المجنون ده بنشيل الطحال؟ لا، لازم في اسباب، يعني حاجات معينه. يعني لو لقينا مثلا ان نسبه الصفائح الدمويه قلت عن 50,000، لا ده يحتاج ان هو لازم يشيل الطحال، بس بشرط ان انا قبل ما اشيل الطحال اطمن ان النخاع العظمي بتاعه شغال كويس. بتاخد عينه كده من النخاع العظمي كده وتتفحص وتتاكد ان النخاع العظمي بتاعه شغال، عشان لما نشيل الطحال ما يحصلش مشكله. كويس قوي. ايه بقى المشاكل اللي ممكن تحصل للمريض لما يشيل الطحال؟ احنا قلنا ان احنا شلنا جزء كبير ومهم من جهاز المناعه، فالمريض ده ممكن يجيله ايه؟ ممكن يجيله عدوى بكتيريه او فيروسيه متكرره وممكن تبقى عنيفه جدا. العيان ده ممكن يجيله التهاب رئوي. العيان دوت ممكن يجيله ما يسمى بتسمم الدم، وده الحقيقه بيحصل اكتر في الاطفال والناس اللي بياخدوا ادويه مثبطه للمناعه، يوصل لغايه 10% من الحالات. عشان كده الحالات دي مهم جدا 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 ان انا قبل ما اشيل الطحال، قبل ما اي حد يشيل الطحال لازم ياخد تطعيمات معينه، تطعيمات الانفلونزا، تطعيمات الالتهاب الرئوي. الكلام ده مهم جدا للوقايه بعد كده، ولازم ياخدها قبل العمليه باسبوعين. الكلام ده مهم. وكمان في الاطفال، في الناس اللي بياخدوا ادويه مثبطه للمناعه، احب اديهم حقنه البنسلين طويل المفعول كل شهر، زي الناس اللي عندهم حمى روماتيزميه كده، عشان امنع على قصه ان العدوى البكتيريه المتكرره دي. ايه تاني؟ انت لما بتشيل الطحال ممكن يحصل زياده، او بيحصل زياده مفاجئه في الصفائح الدمويه، ويخلي البني ادم ده عرضه للجلطات. واشهر جلطات بتيجي للناس دي هي جلطات الوريد الباب الكبدي، وجلطات في او الوريد بتاع القدم، وده ممكن يعمل جلطه كمان في الرئه، يوصل للرئه ويعمل جلطه في الرئه. عشان كده ده مهم جدا، مهم قوي العيان اللي بيشيله الطحال ده يبقى عيني عليه، اعمل له صوره دم باستمرار، ولو لقيت ان الصفائح الدمويه عدت 800,000 لازم ياخد اسبرين، ولو حصل له جلطه لازم ابتدي بسرعه بالادويه المضاده للتجلط، سواء الهيبارين او الماريفان. الكلام ده يعرفها الدكاتره يعني. تمام. اخر حاجه بقى، هل في بديل لشيل الطحال؟ اقول لك في بديل لشيل الطحال. دكاتره حبايبنا زمايلنا بتوع الاشعه التداخليه بيعملوا حاجه لطيفه جدا، ان هو بيخش بقسطره من الفخذ يوصل لغايه الشرايين اللي بتغذي الطحال، ويبتدي يقفل الشرايين الدقيقه اللي جوه دي، فبيعمل بيموت اجزاء من الطحال، فيخلي حجم الطحال ينكمش يصغر، فكأنه يعني كأنه شارك جزء من الطحال من غير ما يمد ايده في عمليه. هي العمليه دي ناجحه جدا. كان زمان فيها مشاكل، لان هو كان زمان بيخش يقفل نسبه كبيره قوي من الشرايين دي، فجزء كبير من الطحال بيموت، فتلاقي العين ده بعد كده يحصل له خراج كبير في الطحال والناس كانت بتموت. فابتدوا يطوروا في التقنيه دي، فابتدى يعملها على كذا جلسه، وابتدى يقفل اجزاء صغيره، جاب نتائج احسن من غير ما يعمل مضاعفات. اتمنى يا جماعه الفيديو ده لو عجبكم طبعا بتعملوا لايك، لسه ما اشتركش في القناه يشرفني بالاشتراك في القناه ويبقى عضو في مكتب كلينيك. الحقيقه بشكركم على الافكار الجميله اللي انتم بتمدوني بيها، هي افكار ممتازه. يعني كل ما احس ان انا خلاص ما بقاش عندي فكره تطلعوا لي فكره جديده من اسئلتكم الممتازه. اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.